بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا ومرحبا بالطلبه اس ام بي سي واحد. غنشتغلوا على موديل ديال ميكانيك دي بوان ماتيريال. الجزء الثاني هو غنديروا اليوم ديال غابير او روبير سيلندريك. دونك اون كوردوني سيلندريك لو بوزيسيون دو ام et M est par rapport phi et ρ et Z. دونك حنا غادي نشرحوا هادشي. غو هاد المستقيم غو من زيرو بليس لانفيني، في من زيرو بي كدير واحد الدورة، و زد من موال لانفيني بليس لانفيني، يعني من موال لانفيني بليس لانفيني. فوالا. لو فيكتور بوزيسيون سكري او ام est égal، بغينا نجبدو هاد او ام لو فيكتور او ام. دونك الا بغينا نجبدو لو فيكتور او ام غادي ناخدو هاد المثلث او ام ام صغيره، غنديرو علاقه شال. فوالا، غنديرو علاقه شال. دونك او ام est égal او ام est égal او ام صغيره بليس ام ام. فوالا. دونك حنا درنا علاقه شال. دونك او ام بوتي او ام هذا باش نكمل لكم الرسم. هذا كيمشي بحال الفيكتور عنده اوغو، وهذا بيربونديكولير ديال اوغو غو، هذا او في، وعندنا هذا روبير اخر، هذا عندنا هذا زد. دونك زد كيمشي بكا. دونك او ام عندها هي غو فوا اوغو. دونك او ام، هاد او ام هي غو اوغو بليس ام كيمشي بمحور زد، يعني هي زد فوا كا. فوالا، هذه هي او ام. نطراسيوها، هذه هي او ام جبدناها خلال الشكل سيلندريك. هذا راه عباره عن، يعني هذا روبير مكون من او اكس او ايغريك او زد، وعندنا واحد البوزيسيون ديال ام كدير موفمون، وهذا الموفمون كديرو عباره بحال الباب، يعني هذا كامل بحال كيدور، يعني عباره عن اسطوانه. دونك هذه كتسمى اسطوانه، يعني سيلندريك. دونك السيلندريك كناخذو كنشتغلوا على هذا المستقيم غو، وكنشتغلوا على هذا المستقيم كا، وكنشتغلوا على هذا المستقيم بيربونديكولير ديال غو و كا او في. فوالا، هذه هي التعريف ديال تعريف او تعبير ديال او ام تيغال غو او غو زائد زد فوا كا. لا فيتيس، دونك غنجبدو لا فيتيس في ام اتيغال هو شنو؟ هو الديريفي ديال او ام بارابور طون بارابور ار. فوالا، ملي كنقولوا بارابور ار يعني هاد روبير، يعني كنشتغلوا بهاد روبير. دونك في لا فيتيس اتيغال دي تي. غنشتقوا او ام. او ام هي غو او غو بليس زد فوا كا. لا فيتيس دو ام اتيغال، دونك غادي نديريفي غو هي غو بوين او غو بليس، غنطبقوا ضرب دالتين هي غو فوا ديريفي ديال او غو بارابور طون بليس ديريفي ديال زد هي زد بوين فوا كا بليس زد فوا ديريفي ديال كا بارابور طون اتيغال. من الاشاره انه هاد روبير فيكس او اكس او ايغريك او زد. دونك هذا كيساوي زيرو. دونك هاد التعبير كامل زيرو. عندنا مشكل ثاني في هذا كيتحرك. دونك هذا ملي كيتحرك هذا فيكس، دونك خاصنا نشوفو الديريفي ديال اوغو، خاصنا نجبدو الديريفي ديال اوغو، خاصنا نديرو ليه بروجيكسيون. فوالا، خاصنا نديرو ليه لو بروجيكسيون. دونك غادي نعاودو نكتبو غو بوين اوغو بليس غو ديريفي ديال اوغو بارابور طون بليس زد بوين فوا كا. هذا ايتيغال زيرو. دونك خاصنا نروشيرشيو على هاد،
خصنا نديرو البروجيكسيون اورو بارابور هاد روبير، لان حنا كنشتغلوا على هاد روبير. يعني كنكتبوا هاد بارابور ار، يعني خصنا نشتغلوا على هاد بارابور ار، هذا بارابور ار، فوالا هذا بارابور ار، فوالا حيت حنا كنشتغلوا على معلم او اكس او ايغريك او زد. دونك سيكون داكشي ريس. دونك غادي نعطيكم واحد يعني ايماجيوني معايا واحد الشكل. عندنا هاد او اكس او ايغريك، وعندنا هاد اورو، يعني اورو فين جا ما بين اكس و ايغريك. دونك انا غادي نقلبو وغنصور لكم هنا. دونك انا غادي نقلبو باش نجبدو اورو. دونك هذا اكس او ايغريك وهذا اكس، يعني شدينا هذا قلبناه، هذا اكس وهذا ايغريك، وبيناتهم مستقيم غو، بيناتهم مستقيم غو. ها الزاويه ما بين اكس او النص، ها هي هذه او غو، هذا او في، هذا غو او غو. فوالا نديرو البروجيكسيون سهله. بروجيكسيون ديال او غو اتيغال عندك المستقيم هنا، عندك الزاويه. دونك غادي نسقطو من هذا المستقيم. دونك عندنا هي كوسينيس غو والاكس كيمشي مع الانيتير اي، يعني فيكتور انيتير اي. دونك هي كوسينيس غو فوا اي بليس. غادي نمشيو للبروجيكسيون تاني في الايكغيك. ها الزاويه هذه هي هذه، عطاتنا هي المقابل على الوتر. دونك شنو المقابل على الوتر؟ هو سينيس. دونك سينيس في هاد الزاويه فوا جي كيمشي مع جي. دونك حنا جبدنا اورو بدلالة اي و جي، بدلالة اكس و ايغريك. لا ديريفي ديال دي دو اورو على دي دو تي بارابور ار ايتيغال، غنديريفيو هذا. ديريفي ديال كوسينيس كنديرو هو ما بين داخل الزاوية، كنديرو ديريفي الزاوية بوان. كوسينيس عندنا هنا السينيس، كوسينيس موان سينيس موان كوسينيس. دونك عندنا كوسينيس ديريفي ديالو هو موان سينيس، دونك غنديرو واحد موان هنا، سينيس في فوا اي. ديريفي ديال اي زيرو، دونك كتبقى بحال هكا بليس. لا ديريفي ديال سينيس هو كوسينيس، دونك غتعطيني هي في بوان كوسينيس في فوا جي. دونك هاد التعبير هذا غنديرو بالصفر باش يبان لكم. دونك هاد التعبير هذا راه هو هذا، فوالا. غادي نعوضو، ولكن قبل ما نعوضو غادي نشرح لكم واحد القضيه اخرى. دابا عندنا سيدي ها المستقيم إيكغيك، ها إكس، ها غو، هذا هو غو المستقيم غو، هذا غو. دونك إلا خدينا أو في، إلا خدينا هاد المستقيم كيفاش داير؟ هاتا إكس إيكغيك دايز هذا بحال، وهذاك دايز هوك، يعني بيربونديكولير ديال الغو، يعني عمودي على غو، هذا عمودي على غو. دونك غادي نديرو هنا، هذا هو هذا في أو في، وهذا أو غو. دونك هنا كاين مستقيم ديال إكس. دونك ها إكس، هذه الزاوية في، وهنا الزاوية في. دونك هذا إكس وهذا إيكغيك. دونك غنديرو بروجيكسيون ديال هذا أو في إيتيغال أو في. غنشوفو أنه عنده سينيس، عنده المقابل على الوسط، سينيس في فوا جي، غادي بهاد مستقيم جي، هاد فيكتور انيتير هنا اي. غنمشيو لهنا، هذه الزاويه، يعني هذه الزاويه في الراء، هذه هي الزاويه. دونك عندك هي المحايد على على الوتر. دونك المحايد على الوتر هي موان كوسينيس في فوا اي. غنقادو الخط، نقادو التيغال هي موان كوسينيس في فوا اي بليس سينيس في فوا جي. لا ديريفي ديال او في
par rapport au temps par rapport à R est égal كوسينيس. هي عندك هنا قلنا سينيس كوسينيس موان سينيس موان كوسينيس. دونك ديريفي ديال كوسينيس هو موان سينيس مع موان هي سينيس. دونك هي في بوان سينيس في فوا اي. ديريفي ديال سينيس هو كوسينيس بليس في بوان كوسينيس في فوا جي. دابا هاد التعبير غادي نكمل غنعملو في بوان عامل لي سينيس في فوا اي بليس كوسينيس في فوا جي ياك. وغنشوفو هداك اللي درنا حنا هي دوغو اشنو اللي جبدنا الدوغو بارابور طون بارابور ار اشنو هو. ها هي غنعملو هنايا كذلك هي في بوان عامل لي موان سينيس ديال في فوا اي بليس كوسينيس في فوا جي. دونك هاد التعبير دونك غو شنو هي هاد التعبير هذا بالضبط راه هو هاد التعبير. الا مشينا اوفي كنصيبو ان اوفي فيها سينيس في جي موان كوسينيس. دونك غادي نخرجو هاد الموان هاد الموان غنخرجوها غنكملو هنا. هاد المعاملة غنكملو هنا هي دي دو اورو دي دو تي بارابور ار اتيكال غنديرو موان في بوان عامل لي سينيس في فوا اي موان كوسينيس في فوا جي واللي هي في بوان موان عامل هاد سينيس في اي موان كوسينيس اي شنو هي راه هي او في. هاهي هادي حنا عملنا هاد التعبير هذا راه هو هذا. دونك غادي نعوضو او في. دونك هنايا هادشي كامل شنو هي او في. دونك موان في او في راه هادي هي الديريفي ديال اورو بارابور طون بارابور ار. فوالا انا غنكتبها هي موان في او في. هادي في بوان ها الاولى خرجناها. ديريفي ديال او في بارابور طون بارابور ار اتيكال في بوان اورو. دونك ملي غادي نمشيو لا فيتيس و لاكسيليراسيون بلاص ما نبقاو نعوضو ديريفي ديال دي دو اورو هذا دي دو او في او دي دو اورو غنعوضو موان في بوان اورو و هنا في بوان او هنا موان في بوان او في وهنا في بوان اورو. دونك نكملو باقي حنا في لا فيتيس. دونك لا فيتيس نكملو لا فيتيس غنعاودو نكتبو تاني لا فيتيس دو ام اتيكال هي غو بوان اورو موان حنا كنا جبدناها موان غو هاهي عطاتنا موان غو في بوان او في بليز زد بوان فوا كا. هذا هو التعبير ديال السرعة في المعلم سيلندريك. هذا ديال السرعة. فوالا هي غو بوان او في موان غو فوا في بوان او في بليز زد بوان فوا كا. دونك غادي نمشيو نشوفو لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون شنو هي لاكسيليراسيون دو ام هي لا ديريفي دو فيتيس بارابور طون بارابور ار. فوالا دونك لاكسيليراسيون دو ام فيها شويه الخدمه ولكن غادي نمشيو معها بحال لا ديريفي ديال غو بوان اورو موان غو في بوان هادي في او في بليز زد بوان فوا كا.
دونك هذا غيديريفا بارابور تي بارابور ار. ملي كنقولوا بارابور ا يعني حنا كنخدموا على معلم اكس ايكغيك زد. فوالا. دونك غادي نمشيو بشويه بشويه. لاكسيليراسيون دو ام est égal. غادي نمشيو بدقه بدقه. دابا عندنا غو بوين، دونك ديريفي ديال غو هي غو دو بوين او غو. فوالا بليس غو بوين لا ديريفي ديال او غو بارابور طون بارابور ار موان. دونك هادي عارفين التعبير ديالها. هادي حنا غاديين في الاخر غنديرو ريزين. هنا عندنا 3 فونكسيون. دونك 3 فونكسيون كل وحده كل مره غادي نديريفيو. غنديريفيو الاولى هو غو بوين في بوين او في. ديريفينا الاولى بليس غو في دو بوين او في بليس غو في بوين لا ديريفي ديال او في بارابور طون بارابور ار بليس. نكملو هنا بليس زد دو بوين فوا كا ديريفي ديال كا سي زيرو. دونك ايكال غاما ام est égal. دونك عطينا هي غو دو بوين اورو بليس غو بوين ديريفي ديال اورو بارابور طون كنا جبدناها. ويلا ها هي لا ديريفي ديال غو بارابور طون بارابور ار ايت ايكال موان في بوين او في. غنعوضوها هي بوين غنديرو هنا موان في بوين او في موان غو بوين في بوين هادشي غيبقى بوحدو او في بليس غو فوا دو بوين او في بليس غو في بوين لا ديريفي ديال اورو او في عفوا لا ديريفي ديال او في بارابور طون بارابور ار كنا جبدناها. ها هي لا ديريفي ديال او في بارابور طون بارابور ار ايت ايكال في بوين او غو. هي في بوين حنا غادي نخليوها هنا في بوين او غو بليس زد دو بوين فوا كا. غنمشيو دقه دقه علينا. دابا سمحوا لي غتشوف غنطراسي ليكم. غادي كل انيتي غادي نحطو بوحد. عندنا اورو ها اورو، كاين شي وحده اورو هنا ها وحده اخرى غادي نعزلهم بوحدهم. شوش كي غندير غنعزل هادي وهادي. دونك عندنا هنا غو دو بوين غنعمل اوف اورو غنعمل بها او بوين بليس عندنا هي غو هذه في بوين فوا في بوين هي دو هي في بوين او كاري هذا اورو. فوالا غادي نمشيو اسيدي غادي نشوفو او في. ها او في هنايا ها او في هنا ها او في هنا عندنا 3 المرات. وإلا لاحظتو هنا عندنا 2 مرات هنا عندنا 2 مرات. دونك بلاتي هنا بليس عفوا هنا بليس عندنا 2 مرات. بلاتي نتفكر بلاتي هنا بلاتي لا هنا 2 بوين هنا موا عفوا هنا موا. دونك عطينا هي هنا 2 مرات عطينا هي بليس غنديرو هنا غو في 2 بوين هادي موان دو في دو غو بوين في بوين او في بليس هاد زد قالنا هاد زد دو بوين فوا كا. دونك هذا هو لاكسيليراسيون دو ام. ولو ان كاين بزاف يعني التعبير شويه طوال ولكن ماشي مشكل. المهم هذا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون. وكنا قلنا ان لاكسيليراسيون الانيتي ديالو هو متر ديفيزي بار سكون او كاري. دونك هذا
هو التعبير. دونك غادي نعاودو هاد الشيء شفهيا. دونك اول حاجه اشنو درنا؟ اول حاجه عندنا الشكل، جبدنا او ام، يعني من خلال الشكل مني درنا علاقه شال، عندنا او ام تيغال، درنا علاقه شال هي او ام بليس ام. فوالا هي كتبنا او ام شنو هي تيغال هو غو، وحال الانيتي ديالو كيمشي معاه، وحال الفيكتور كيمشي معاه اوغو. ها هي بليس زد ام هي زد فوا كا. فوالا لا فيتيس شنو هو لا فيتيس؟ لا فيتيس ايتيغال لا ديريفي ديال او ام بارابور طون بارابور ار. فوالا ايتيغال هو ديريفي ديال هادشي كامل اللي جبدناه، غو اوغو بليس زد فوا كا. درنا ديريفي ديال هذا هو غو بوان اوغو بليس غو ديريفي ديال اوغو دي دو تي بارابور ار، يعني دالتين. هنا داله ضرب دالتين، يعني ملي كنقولوا ضرب دالتين يعني اف فوا جي بريم هي اف بريم فوا جي بليس ام فوا جي بريم. راه هي اللي درت هنا على باش على اداه التذكير. وديريفينا وجبدنا. كان عندنا الاشكال هو دو دوغو على دي دو تي، ما عرفناش خاصنا نديرو بارابور ار، يعني ضروري خصو يكون بارابور ار، ما يمكنش نديريفوها هكاك. دونك مشينا درنا البروجيكسيون، خدينا هاد اكس و ايكغيك ودايز منهم واحد المستقيم صورناه هو هذا، ها هو اكس ها هو ايكغيك ها هو غو ها هو، وديريفينا اوغو. شنو هي غو؟ اوغو هو كوسينيس يعني المحاذي على الوتر، كوسينيس في فوا اي لابسيس يعني كيمشي باي بليس سينيس في فوا جي. ديريفينا سي سامبل، هادشي ديريفاسيون سي سامبل. عملنا في بوان، عملنا موان سينيس في فوا اي بليس كوسينيس في فوا جي. فوالا مني عوضنا كل شيء، جينا هنا في هاد الورقه واش درنا البروجيكسيون ديال او في او اوغو باش نديرو بدلاله هذا بحال اوغو بداله او في و او في بداله اوغو. دونك شنو هي او في؟ هي سينيس، درنا البروجيكسيون هي سينيس في فوا جي موان كوسينيس في فوا اي. حولنا كوسينيس هنا يعني اي كتسبق جي موان كوسينيس في فوا اي بليس سينيس في فوا جي. درنا لا ديريفي، ديريفينا هاد الشيء الخير مولانا في بوان عامل سينيس في فوا اي بليس كوسينيس في. شنو هو هذا؟ هذا هو او في و سميتو هذا اوغو، عفوا اوغو. دونك جينا تاني او في تا هي كذلك نفس الطريقه، جينا عملنا هاد الشيء عوضنا هاد الشيء هنا، عطاتنا هي اوغو او في عفوا او في. دونك هي ديريفي ديال اوغو بارابور طون بارابور ار ايتيغال موان في بوان او في. صافي. ومن بعد جينا عوضنا لا فيتيس هي في غو بوان عفوا اوغو موان غو فوا في بوان او في بليس زد بوان فوا كا. صافي درنا صافي عوضنا عطاتنا التعبير. دونك مشينا لاكسيليراسيون ولا هو لا ديريفي ديال فيتيس بارابور طون بارابور ار، عوضنا داك الشيء هنا ديريفيناه. دونك بقى لنا الديريفاسيون يعني هو اللي كان شويه فيه الصعوبه، ماشي صعوبه هو طويل شويه ماشي مشكل. دونك هادشي اللي عطا الله في الكوردوني ديال سيلندريك. ونشوفوا مهم هادشي كامل كيلعب على ديريفي دان فيكتور. ديريفي دان فيكتور هو اللي درتو انا. لا ديريفي دان فيكتور يعني اون جينيرال غنديرو واحد الورقه خاصه اون جينيرال باش نثبتوا المسائل اللي خاصك تعقل. هو او ام اتيغال هو غو اوغو بليس زد فوا كا. ولا فيتيس دو ام لا فيتيس هي غو بوان اوغو موان غو في بوان او في بليس زد بوان فوا كا. و لاكسيليراسيون دو ام اتيغال هنا غادي نكتبها لاكسيليراسيون دو ام هي هاد اللي خصك تعقل، هي بليس غو او في بوان au carré au rho plus rho fois phi de point moins 2 rho point phi point au phi plus z دو بوان فوا كا. هذا هو اللي خاصك تعقل. زيادة عن ذلك تعقل كذلك لا ديريفي ديال اوغو بارابور طون بارابور ار ايتيغال هو موان
في بوان او في، ولا ديريفي ديال او في بارابور او طون بارابور ار ايتيغال هو في بوان اورو. هذا هو اللي خاصك تعقل عليه ديال ديريف ديال فيكتور، هو هذا بارابور ار، وكذلك او ام او فيتيس و لاكسيليراسيون. هذا هو اللي كان خلاصه القول انك تشد هذا ديمونستراسيون. ما كتطلبش هادشي اللي درنا حنا ديمونستراسيون غير باش نفهموا الدرس، هادشي ديال ديمونستراسيون غير باش نفهموا الدرس. اما في الامتحان ما كيبغيش تبقى ديمونطري، مابقاش ديمونطري، يعني ديريكتومون غتخدم على هادشي ديريكت ديريفي ديال فيكتور اوتوماتيكمون في بوان او في. ولكن ضروري ايماجيني، ضروري يكون عندك الشكل حيت كيعطيك الشكل، ايماجيني كيفاش تبروجيكتي، فهمتي؟ يقدر تكون سالب او موجب على حساب حنا لاسونس كيمشي بهذا بوزيتيف بهذا الشكل. هذا هو اللي كاين، وكنقول لكم شكرا وتحيه لكم. واللي ما فهمش شي حاجه ما عليه يحط لنا تعليق اسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.